هذه نحب أجي وليه ياخد بزالي ولدي نقول عز حومتك يا ظنالي عز حومتك يا ظنالي عز حومتك يا ظنالي سوا معايا ولا بعد موتي يكثر عليك هنايا عز حومتك يا ظنالي نعم عز حومتك قدرها ايه بديارها بعبادها بشجرها واعطي قيمة للثنايا ولا تهزى على حالها ربنا قدرها وحاذر من دعي الولاية حاذر من دعي الولاية اي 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 كل ولية عطيه ربي قدرها صحيح مسعرة بسعرها بتحس اختك حس من جوارها صحيح احني اهل سلم ولنا بداية تجي غلطك سمحة ثمرها الله ينورها وقول نصيحة قالها باباي عز حومتك تنشال للدين والقال ولازم شكرك الرجال تكسر لك الهدايا وفاتحة العزايز زمان ما لها نهاية عز حومتك وقدر قدر بعزة نفس ما تحجر بشر بخف الدم ما ترزن وزر بخف الدم شتصفك مع الصلاه ووقت اللم جيب الحديث المصدر للآية بالآية تكلم وحديث ناس كبار احفظه وتعلم تعوذ من الشيطان تو يسلم وتجنب منه مشتوم برايا لسانات الناس كانت تتكلم وجهك الكاغب وهم القلم والدواية هم القلم لا تغدر تطيح صورتك من عيون تحدر ولا تكسر العظم صعيب كان يجبر ولا تكافي بالشر يا ظنايا تعوض من الشيطان ركبة تكبر تعوض من الغرور يحط لك مولاي جارك لفرح افرح معاه بالصح واللي فات ينطرح وابداه من البداية ولا تقول الشيء اللي جرح يكبر وتولي قضايا لفرح جارك على صحتك يا نارك يفتح عليك يرحمه عليك صغارك ثم ترحم على باباي عز حومتك يا ظنايا سوا معايا ولا بعد موتي يكثر عليك الهيا عز حومتك.